السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاليا متجهين إلى الروضة الشريفة. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هنيئا لك يا شيخ، أنت الذي دافعت عن دين محمد عليه الصلاة والسلام، فالله تعالى رزقك زيارة المدينة المنورة. الحمد لله. ثم السلام عليه. والآن الصلاة بإذن الله ضبطنا الوقت بحيث نصلي في الروضة الشريفة. الحمد لله. الحمد لله. كيف مشاعرك؟ بيئة مريحة جدا والحمد لله، وطمأنينة عجيبة في المدينة. سبحان الله. في المدينة النبوي الشريف. المدينة سكينة. صحيح. الحمد لله. المدينة خير لهم لو كانوا يعلمون. قلبي البصير يراك يا رب. عدت إلى رحابك تائبا مستسلما مستمسكا بعراك. ما لي وأبواب الملوك وأنت من خلق الملوك وقسم الأملاك. وبحثت عن سر السعادة جاهدا فوجدت هذا السر في تقواك. فليرضى عني الناس أو فليسخطوا، أنا لم أعد أسعى لغير رضاك.